هاي رفعت اليدين عند اللبس العسكري هكذا. ارفع ايدك اثول، اوقف عدل ران. اليوم ضيم البوقه كله طلع من عندك اليوم. عدل اثول طنطل. يما شوي وين؟ انت طنطل. اقعد البس اقعد. ما تقول جاي. ايش؟ اقعد، ارفع رجلك اليمنى. اليمنى؟ ايه. الاكل بيها؟ ما يندل اليمنى، ما يندل. منا بس. نزل رجلك اليمنى، ارفع رجلك. من هذا؟ نفذ الامر. غير عارف من ايش. ارفع رجلك. ما عندي. طب اقعد شاطر هاي ثول. اي خلينا نستفاد خالي. منين لك هاي الفلوس؟ شلون استفتحت؟ هسه استفتحت قبل شوي. ما عم يشتغل؟ 250 لك خطيه تروح بيه للبيت، وذني 500 الي، مو تعتبرها الرشوة. دين. انت تعطيه. يوم القيامة. صعب ايش؟ 6:30 تلقي لنا 5. تعال علي. اي الحق الحق. زمان اقعد اقعد اقعد. تذهب فورا للمركز مالك كذا. اجي. يا الشاطر. انا مصدقت على بالي شو وين؟ هسه تجيب ال1000 دينار. طيتك اشدد وراح ابوي طيتك 1000. هسه حلف لك من ابوي اخر واحد من العشيرة. طيتك 1000 دينار. 500 والله. يعني انا اشدد. لا عم خمس. شو طلع رجال شدد؟ لا عم العفو 500. اي واحد. وتطلبني 500. اطلبك 500؟ نعم عمي. يمتى تعطيني اياها؟ يوم القيامة. صعب ايش؟ بال6:20 تعال تلحق علي. لا لا. نعم. مو تروح. نعم باقي. تعرف تتحك بيت راسه تنبع ميانا عليك تتبع ميانا شو طالع جارك؟ نعم عمي. لعلمك بعد 15 سنة اصير شو شنو؟ سيطر على المنطقة شنو؟ الان بعد ما استتب الامن. نعم عمي. بعد ما استتب الامن لازم اخذ اجازه واسافر. وين سافر السنة؟ بدي اروح سياحة. وين والله؟ لازم اسافر بعد.